نبقى نتاثر كثيرا عندما نشاهد مثل هذه الصور. علي بن شيخ، اليوم نعطيك ليك الكلمه. واش تحب نقول لك، ال capitaine هذاك فرنسي. هذا هو اللي capturé ه. شتو واش قال لك؟ قال لك j'aurais aimé avoir هو واحد كيما هو ولا plusieurs comme patron، c'était un seigneur. هذه كلمة حاجة كبيرة وتشرفنا احنا الجزائريين، ولكن هل الناس اللي يسيروا كرة القدم شرفوا رجال كيما هادو؟ هنا on se pose la question. هذا واش نقول. عمار عمور، اسم كبير، كنا كلنا تاثرنا لما شفنا صور تاع بلماضي. صحيح، بلي اسم كبير، عطى حياته، عطى وقته، عطى الدم تاعو باش نرتاحوا. ابتسامته هذيك تبقى محفورة في الاذهان. باش رانا مريحين هكذا برجال كيما هادون يضحوا بالغالي والنفيس على جال باش الجزائر تعيش حره. نظن بلي ما عندنا حتى حاجة نقول لهم الا انهم ان شاء الله في الجنة خالدين ان شاء الله. ان شاء الله. نذكروا انه كان رياضي، هو ابن مدينة عين مليله، وانا تحية كبيرة لانصار عين مليله اللي داروا له تيفو هذاك الرائع وما نساوهش في الذكرى ال60. ونذكروا بانه كان لعب حتى في بسكره كجناح اي كمدافع ايسر، c'était un gaucher، كان يلعب مدافع ايسر ويحب كثير كره القدم. وفي التيفو هذاك داروا له مقولته الشهيرة اللي قالها الوالدة تاعها، الوالدة تاعو اللي قالها: الى عشت بعد الاستقلال راني نتزوج ونجيب لك ابناء، واذا ما عشتش الابناء تاع الجزائر كلهم ابنائك. لماذا علي بن شيخ في كل مرة نتكلموا على بن مهيدي تغلبك الدموع؟ Très faible devant le regard de بن مهيدي. ما عندكش كلمة. اذا نحترم على كل حال علي بن شيخ تاثر كثيرا مثلما تاثر العام الماضي لما ذكرنا العربي بن مهيدي رحمه الله عليه.